مساكم الله بالخير جميعا. هلا هلا. اليوم الفعالية الثانية اللي هي جدة beer. beer توكلنا على الله. يا استاذ. والله ال beer براسك. الفعالية الثالثة. ها؟ ثالث زور نزوره. ايش؟ عصر واحد، الحين واحد، وامس واحد، ثلاثة. لا اقصد اليوم هذا. غازي عاد هذه جوي واجواي. هذا جوي واجواي. العاب تاخذ معك ابو خطيب تكفى تجننه تكفى. واللي مسوي لي فيها مراجع عند النياق يشوف الحين عند الالعاب يسوي شيء ولا بس؟ لا الالعاب احسن من بيت الرعب، بيت الرعب انا ما ادخل. باقي الامور لان امي وعيالي يا اخي. سي مرحبا بمخوف بمتنمر سي. اخذنا المشروب البارد نبرد على قلوبنا شوي. واول لعبه راح نركبها هاللعبة، طبعا جده بير فيها 39 لعبه. ومناسبة لجميع الاعمار، كبار صغار ايا كان. وبنبدا باللعبة هذه. بسم الله. وصلنا اعلى قمة في جده بير. غازي اقول لك حاجة، تدري انها علقت، اذا عشان تمشي لازم تتحرك هنا. خلوا ثلاثة هناك وحنا اثنين. يا ولد يا ولد. انت على انت طلع وراك طلع وراك طالع طالع تشوف. يا عيال وقفت والله انا وقفت. صح والله وقفت. الله لا يبارك فيك يا طلال. قالوا الاوزان ثقيلة. لا خلاص خلاص اشهد ان لا اله الا الله. صدق يا كذاب، قول ما فيها شيء. انت علامك عرقت كذا. ليش عرقت كذا؟ والله الموت هذا موت. وربك الكعبة انها معلقه. وقف. خلصنا من هاللعبة. الامانة يعني تصلح للمتزوجين كثير يعني. فبنروح الان ندور لنا لعبه ثانية. هاي البرتقاله. بس كذا تفضل. وانا اكل التطلي. الحين تطلي من؟ والله ما ادري بس انا ليش جايبينك هنا؟ عشان نلعبك. يلا. عشان نخليك تفلها وترجع وروحك حلوة. يقول العمر مرة واحدة. هذه سهلة جدا. العمر بالتجربة. صح. ما هو بكثر السنين. صح ولا لا؟ صح. يمكن يجيك واحد عمره 18 تجاربه تتجاوز واحد عمره 40 سنة. صادق. الالعاب هذه كلها بجربها اليوم. بس انت تجاربك العاب؟ العاب في كل شيء. وين ما تحطني ابشرني. كفو والله هذا من طيبك. ما شاء الله تشرب وتلعب، احنا اللي نسال اللغة العربية. ما شاء الله تبارك الرحمن يا عبد القادر، وجهك انيق سيد داخلك انيق. الله يسعدك يا اخي سعيد، وهذا من طيب اصلك ونتعلم منك الشيء الكثير. فلنذهب الى اللعبة يا اخي. هاي غمض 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 غمض. بسم الله عليك، بسم الله الرحمن عليك يا وليدي، بسم الله الرحمن عليك يا وليدي. اعوذ بكلمات الله التامات. تدري كم ارتفاعها؟ 6 كيلو. يا سعيد اسكت. 6 كيلو عن الارض. لا حول ولا قوة الا بالله. 6 كيلو مرة واحدة. 6 كيلو مرة نكتة واحدة. نكتة واحدة. تخيل تطيح زي كذا. سقط خطيب 6 كيلو ارتفاع عن الارض. وانتقل الى رحمه الله. كان الله في عونه. وكانت لا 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 يا عيال ما يصلح نمزح زي كذا. والله ما يصلح نمزح زي كذا. لا طلع طلع طلع. شوف لا تطالع يا خطيب. شوف من هنا، شوف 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 وراك، شوف الارض، شوف وراك. يا عيال هذه ليش ما تنزل؟ تعطلت تعطلت، دق على عندها ساعتين، ساعتين ونص. يقولون فني.